شكل مية السير لحد ويسي شنو الشيء؟ سير بس وش يا ملاني لحظة جوزك شلون يريح وليه؟ ايوه تعلش لي باغي تعدك باغي لحد العين ما هي؟ ما هي واش هو الخدم؟ خدم؟ طلع الخدمة طلع الخدمة بغيت خدمة خويا شكون بغى تخدم اليوم كاين واحد خدمة البقرة بغينا خاصك شي خفيف ندير واحد السيد فرج هنا ما يقرب شو عنده داير كاين شو عنده تماك منعول صاحبي باغي تراعى عليا سير معايا ودك او الدري اللي قلت لك منعول قلبك تراعى بحال شنو هو نخدم معاه شوف بنادم مخيف ودوي هو دو معاه هو باغي يخدم كاين شنو صعب دير كلشي سيكليس ميكانيك نجار كلشي السيكليت عاودتي شنو؟ بنادم اش كتشري؟ يا العين فيها خفيف خاصك تكون خفيف لا ماشي تاع على خفيف هكا الصاك ما تخليها ليش عندك باش تخدم ليش عندك باش تشري معدك خلي عندك الساك والسقال خليها عندك شد خلي عندك عاوتاني دو السلاح ديالك باش ها النمرة كاينة كلشي كاين 10 صوالح صافي صح شوف شكون هضرة بينك ممشيش دابا رجع دابا انا باش نعرف شكون عارف كل شيء صافي صافي معاك صافي غتبقاش لي على خدمة هو كضحك هو راه مرعوب شوف باغي كيتراعى شوف عاودي دابا على الخدمة اي شوف اي حاجة ضمنك ما وين تمشي صوبة في كالش مشلب هذا لا وقايله تفهمش الخدمه ولا باغا تمشي وقايل ما عارفش شوف خلي دابا نصوني لك ياك نشرح لك كيفاش تمشي صافي الله يعطيك عطينا تليفون خلاص شوف الو باغي نزيد معاك الهضره دوز عندي دابا ندور معاك الخدمه فيها ناضي صافي اشعال مابقاش مرعوب هذا واش راه يتم جاي ولا لا عرفني صافي حبك ندوي مع الباترون غادي عنده ذا تعال ندوز عندك السلام عليكم السلام شكون عايش شويه غادي الحرفه وبقى ما عارفش فاش غنمشي دابا كاين واحد البلان ناضي تعرف كش ولا مسطي مسطي داير متش قدامي شي حاجه سميتو مسطي صافي كاين شوف دابا هادي الصراحه مني كاين واحد البلان العربون ما كاينش حتى حاجه ديك اللعيبه ديال الشرحيه تخدم مزيان بحال اليوم ممتي كعب ولا بحال اليوم ياك خدمتي اليوم غدا تاخذ خدمتي اليوم مزيان غدا تاخذ فلوس صح اليوم ولكن خاصك تقولها مزيان شحونها تخافش ما تخلي خونا فين غيتزعزع شكون هو واحد خونا يلا جا من فرنسا ملاحق فلوس هو جا هنايا جا اعمال خيريه انا شويه غندوي معاه في التليفون عطيني تليفون تخلي عندك هذا ياك سمعتي عبدو قال لك جاي باغي يدير اعمال خيريه صافي انا دوش معاه عطاتني واحد الجمعيه نمرشو دوش معاه
كي يشوف وكاين واحد خونا طنطن تاخدي راسك مزعزع قالت لي القليله غيعطيكم 5 مليون. القليله 5 مليون. القليله 5 مليون. 5 مليون سبيس ولا شيء. قولي ايه ودابا ليش الملك ليش 5 مليون ديال ليش فهمتك دابا البلاصه. سمعتش دابا على اعمال خيريه بحال عاد بالهم هذيك 5 مليون تعرف بحال بقى يعطى زعما الناس اللي ما فيش بحالهم بحال بغى شي يرجع ليها هو يقدر يزيرنا حضرنا تلقى انت مزيان خدمتش مزيان يقدر ما يعطيناش فلوس ولكن 100% غيعطيها لينا ويصافي يعطيها لينا وصافي والله شوف شنو غيدير صافي يلا صافي شوف تعطلش يا ساعة شنو نقولوا لك نقول لك شعالة شوف ما تجيش عندي البلاصة جاب الدري عاد شوف جي الفورماسيون باش هما غيجيو عند الفورماسيون نقول لهم كنتسناوكم تمشيو معايا باش تشريو الكورة صافي صافي غتجي يلا صافي انا نتسنى قلبني ما عرفتش كتقول ما ترجعش ماشي على فيشو ما فيش شو ما تعطيش الماركه من ورا شوف هنايا يا صباح الله شنو يا صباح قول ما جيت يا ماما وبابا لا ابوهم ما جايش هو جا معاهم من المغرب ولكن ما غيجيوش جاوا قال لي شوف واش مع خويا قال لي شوف نقدر نشوف حنا من بعد شويه على الفرماسيون هذاك غتشوفونا جوج باردين شحال خوتو تعطلوا طابلة فيها ديك الشيء خصوصية مصداق المعاشر ترى العاقل خدمة والحفظ دينا العاقل وين كونترا 50 مليون جيت كونترا صافي خونا اللي قال لك اسمع قال لك مهدي وسعد ولادو قال باغي تشارك معنا صاحب ولادو انا شري ولا نشري الكراين قال لي خدامي السي اسمعني مهدي وسعد اتفقنا على من اسمعني قال لك وانا شوف النمر قلت له صوب الفنان وانا شوف وخمسين 28 فينا أتي شكون ايوا شوف هذا شوف هذا غادي يديروا السليكر صافي لا هو
صافي انا غادي نسجل في الواتساب وغادي نسلك القناه باش نشوف انا حاجه دور من وين ايش بتصير وانا مخطط؟ 5 مليون صافي جيبيها. انت شوف احنا نكونوا مسلمين دابا معانا. شوف روح شوف حبيبي الشاي صافي الموج عليك صافي دابا غنديرو معاك مزيان سير سير 50 مليون غنبقى 5 مليون 55 صافي مخلوعة مخلوع عصير راسي صافي نمشي بونجور طبيبة لا طبيبة السفرية بلا لا دي محسن سفرية المقامة مؤسرين دقولي بلا أنا صيني جيين شوف أي مرة بغيتيني مالك؟ الله يشافيك أنا صيني جيين صافي جيين يلعبوا معك صافي جيين يلعبوا معك الأب بالله صافي الله يرحمك الوالد شو أي مرة بغيتي تجي جا عندي والله ما نكذب أي مرة صوني عليه صوني النمرة عندي الألعاب تجي ألعاب لا الله يشافيك ألعاب ما كاينينش ألعاب ما كاينينش شافيني ما جيتيش طبيب اش قالوا ولا باغي دخلك الكبس حنا نخلصوا صافي نخلصوا العملية أنا بعد الزنت يعطوا شكل يلا صافي صافي شوف نمشيك 3 مليون هذا 3 مليون انا ناخذ 23 شنو هو؟ ماش يدبر على النمرة يبغى ناخذ 3 غادي تاخذ 1,500,000 هذيك خونا نعطيو 200 صافي علاش نمشيو للبنك نخرجو فلوس نفس لك ايوا كندخل 5 مليون دابا انا نقول له دخلت شوف ديك 5 مليون اللي قال لك خلص دوز الغد غنتلاقى معاه ونشهدو انا راسي نقول له شوف دابا ديتو السبيطار دابا هو في البلوك دابا هو كيدير العمليه محتاجين 10 مليون 3 مليون ناخذ 7 مليون وانت تاخذ 4 مليون ولا خويا نعطيهم مني ماشي المهم ساعة الضوء صافي السرعة الضوء ما يخرج من العملية ساعة مالو هادشي صافي يلا ان شاء الله خوف انا غندخل السبيطار انت غتشعدهم وتقول لهم نمشي ديري لي مريض راه دخل السبيطار فهمتي تقول لهم ما دخل السبيطار غتقول لي خاصني فلوس وهذا كيكون لهم العملية وهذه انت غيقولوا لك صافي وغيدوروا وديك الساعة يخرجوا لنا ويتصلوا معايا شوف دير عايز تجيب اقول لي يلا انا عايز اقول لي غنقول لي صح ايش مليون كيف دخلت وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
مزروع عطي 24 مليون يجمعنا. الله وهذه ساعدوا من عندنا. الله يسحق ويحفظك ويحفظك الله حافظك. صار تهدم يا عادلنا. أغنية 24 مليون 5 مليون. شوف بس باغي تكبر على واحد هذا 6 مليون. شريح هسه شريح هذا 3 مليون. ايش غتدفع؟ اش غتدفع؟ غتدفع حاول خلي شمشي والبنكة صغير لي راسك. مشي اسكت صاحبي. بعقل السلام. ولا شوية لاصق على هذا. لا شوية امين صح كل شوية الله ينزك الله حميدة. خير الله يخليك. الشافي تعال. شكرا الشافيك جمعنا خير. ايدك. ريح سحب العاقة. أنا باقي مكلم الله ما معاق. هذا خاصة نغوص على هذاك شبون نسترك اجي شنو تشوف باترون ديالي. وين شحالة والله يسلم معاك مزيان. جبت لي خونا قول له مش عندنا ابو المو. تعال وزير الاستاذ مدريد. ما عندناش ابو. تعال شي الله يعاون اخوك. ما عندناش ابو المو. موجود ما جاي نصير حبيبي. كويس هاني في الموضوع البلان اي حاجه دابا نعطيك نولي صوني لا حاجه. هادشي اللي كان عندي قاحي غنمشي غندير شي واش اوبو الاخر غنضرب. واش خلي لي هذا عكس. نعطيك فلوس واش تاخذ ولا بيع ولا المهم انا بغيت 50%. نتوما قسموا. قول لي انا غندور معاك. شوف ولا خدمتك انت باش تاخذ عليا الفلوس. انت انا اللي جيت وعدتك بديت نغنى غير هذا بغيت انا غناخذ كل شيء. سير صاحبي سير. جي خدم شي نور يسينا في الكيس. شرعان باش تكملش. انا ماشي كل مره تكون عندنا البلان. انا تقدر مره يكون عندنا البلان تقدر مره ما تكونش عندنا. دابا هاد الحسبه ضرب شي شهر ما عادش معايا ولا شي حاجه. يا الله خويا ان شاء الله بالله ولا ان شاء الله فراغ لا قتل شغل غنقسموا الفلوس. يا الله خويا الله حافظك ان شاء الله. الناس بولي حشيه. نصبوا الحشيه.